هذا هنا حاليا باع العالم ما شاء الله، اعداد جدا كبيره. قلبي صباح الخير. طبعا اليوم وين متوجه؟ متوجهين لبراق. الحقائب جاهزه ها، والقطار هم جاهز. ليتس جو، خلينا نراويكم براق. طبعا هاي مثل ما جاي تشوفون هنا، هاي منال واحد يقدر يشتري تيكت على مود المواصلات والباصات ارخص من التاكسيات، يعني حسب ما علمي. حبايب قلبي طبعا احنا حاليا وين؟ ببراق، وهذا اللي تشوفونه قدامي المتحف القديم بالعاصمة براق. فخلي جولتنا تبدي ونراويكم اهم الاماكن في براق. والله يا جماعة ترى براق جميلة، ما كنت متوقع هيك جميلة. طبعا هذا احنا هسه امام الساعة هذه المشهورة، ما شاء الله العالم كلها واقفة. وهذه الساحة القديمة يسموها، هذه هنا كنيسة قديمة، وهذه الرات هاوس. الرات هاوس يعتبر يعني مجلس البلدية مال العاصمة. طبعا هذا تحسه قديم كلش، هذا التراسمبال مالتهم. خلينا نعبر الشارع نطب نشوف هذه الكنيسة. الحلو هنا طبعا البنايات كلها قديمة. ليش؟ لأن احتمال بالحرب العالمية الثانية قليل جدا تأثرت الجيش بالحرب. يا اخوان شوفوا الجسر الشهير الجميل. تعال شوفوا هذا القلعة الجميلة، شوفوها ايش حالات. محلات هذه القلعة، والعالم هنا اعداد جدا كبيرة. طبعا هاي عود شتاء وهي طلعت بالصيف. شلون؟ راويهم كثير راويهم. على اقدم جسر في براق اللي هو عمره اكثر من 700 عام. طبعا هاي الاحجار اللي جاي تشوفوها على الجسر، هذه الاحجار اقدم احجار في اوروبا. طبعا المكان جميل. شنو هذا الجسر غير يخبل؟ شنو هالطيور الجميلة؟ صراحة ترى راحة نفسية ما شاء الله. طبعا هذا اقدم جسر في براق، وهذا الطيور الجميلة النوارس. صراحة الواحد صدق ترتاح نفسيته من يجي لهذا المكان ويتمتع ويشوف الناس صدق متونسة. طبعا هسه وصلنا وين؟ للقمة، للكنيسة اللي فوق الجبل. خلي ناخذكم. طبعا هذه الكنيسة اللي بالقمة بالجبل. طبعا هاي العالم كلها تجي لهذا المكان تزوره. طبعا مثل ما جاي نشوف فوق كلش بإمكانك تصعد، تقطع تيكت وتصعد فوق بالمنارة وتشوف الأجواء من جوا. وهذا الساحة الجميلة. طبعا هذه الكنيسة من الداخل. متعة والجمال بهذا المكان اللي تشوف كل شيء من فوق. طبعا فشي روعة. بس ما شاء الله العالم كلها لازم يسره على مود يشوفون هذا المنظر الجميل من فوق. تعالوا خلينا نراويكم شوي شلون يكون المنظر. وهذا هو البرج. ويلا طبعا البنايات حلوة كثير حلوة، وهذه براق كلها من فوق الواحد يقدر يشوفها. طبعا احنا وين هسه؟ يم الدانسن هاوس، البيت العجيب الغريب. طبعا هذا اللي يجي هنا لبراق لازم يجي يزور هذا المكان. جاي يشوفون التصميم مال البناية طبعا عجيب. يعتبر البيت الراقص يعني، لأن التصميم مالته شوي مميز في العالم، والسواح هم هنا يجون في هذا المكان أيضا جدا مهم للسياحة. حبايب قلبي طبعا بهذا الدانسن هاوس صعدنا فوق. طبعا فوق من تصعد لازم لو تشتري فد مشروب، لو تشتري لك فد كيكة، يلا يسمحوا لك تطلع برا. فتعالوا خلينا نراويكم
المكان من فوق. الشخص يسوي ياخذ له جولة بسيطة. وهنا أنا راح طبعا هاي الخاشوقة طاحت مرتين بس يلا ناكل بيها. هاي بستاسة يعني رائع. طبعا المكان جميل. هذا المكان اللي يجي هنا لازم تجي تزوره. هذا اسمه دانسن هاوس، يعني البيت العجيب الغريب شكله. مثل ما جاي نشوف كل شيء وراك ومنظر جميل. طبعا اكو شيء ايضا لفت انتباهي. جاي تشوفون هاي الطيور الفوق هم حلوه. هاي ما اعرف اشكالها مثل بغبغاء. عبالك بغبغاء بس ما يمكن غربان. طبعا احنا حاليا امام برج بتروفا في براك. هذا البرج مشابه الى برج ايفل. راح نصعد فوق بس الصعود مبين مشي تعبنا. طبعا صعدنا مسافة كلش طويلة مشي. تعال خلنا نصعد ونراويكم الفوق شلون حلو. ما خايف والله. شاهد جاي يشوفون المكان حيل مرتفع. اعتقد ما راح اقدر اكمل لي فوق كلش. يابا واو ولك والله ما اقدر. بس حلو المكان يستاهل. ولك اوكي شتو. طبعا هسه راح نطلع باول طابق من البرج المشابه الى برج ايفل. طبعا انا صراحة شوي اخاف من المرتفعات. اوه يا ستار يا رب والله ما اقدر. كم تركب ولوك شنو هاي شنو بعد اكو بعد فوق. اكو بعد فوق يا جماعة الخير. اوه يا جماعة الخير ابوكم لا اقدر والله. شاهد ترى خايف. هير سايقن تعال كم. ولك انا ما اقدر ان شاء الله. والله ما. طبعا هاي القلعة هاي القلعة من هنا مبينة النهر. المكان صراحة ترى يسوى. بس انا شنو رجلي جاي ترجف من الخوف لان شوي اخاف من المرتفعات. وهذا المكان شنو بعد اكو. شوفوا جاي تشوفون ذيك الفوق كلش بعد بامكاننا نصعد لها. والله انا حيل خايف بس المكان يسوى. بتر يا يابا ولو كل مكان يسوى. بترا was sagst du? Ich glaube, da ist ein Kreuzweg. Da sind einzelne Stationen, da scheint ein Kreuzweg runterzugehen. Siehst du das? Die Leidensgeschichte von Christi. Das sind so einzelne Stationen. Und da ist die Kirche. طبعا اسف يا جماعة المكان شوي مرتفع وما اعتقد راح اقدر اكمل لي فوق. طبعا هذه السيارة القديمة كاديلاك. هذا الشغل معدل. هذا شغل قديم. تعال شوفوا انه بشطوفه. تعال شوف شنو هاي. شبح لو مو شبح معدلة ما شاء الله. طبعا هذه هاي القديمة اعتقد حاطها هنا فقط للزينة.